شباب، وياكم يوسف، رجعنا لكم بحلقة جديدة وكلاوات جديدة. طبعا صار هواي سحب على القناة لأن تعرفون بعد المدرسة وضغط المدرسة، بعد ما نقدر نقرأ ونلعب، يعني ما نقدر. المهم رجعت للقناة، شفتها يعني بيها نعمة، بيها كم شغلة، يعني مو كم شغلة، يعني بيها شوية تفاعل. نشرت كم فيديو على روبلوكس. هسه قبل هسه سجلت، فتحت التطبيق مال التسجيل، قبل قاعد اسجل العب بوبجي، ما محضر شي، لا محضر كل شي ما مسوي، يعني قبل فتحته اصور. فالوضع الحين يعني أنا محصور بين امتحانات هواي، وقت عندي امتحان رياضة 3 افصل، كل شي ما قارين. بس يلا، المهم اهم شي القناة يا اخي قد يطلع معي. ف قبل ما نبدأ حطوا لايك واشتراك. يلا خلينا نبدأ. Okay، خلينا نسوي، خلينا نبدأ. كل شي ما محضر للفيديو، يعني ما مرتب، لا مرتب صوتي. قبل فتحت التصوير، يلا قبل قمت احكي، ما مرتب شي لأن وقت وهاي، ف اوف هاي ما لها داعي. فقلت خلنا اصور بوبجي، ما عندي غير لعبة بوبجي وكم لعبة، بس ما تجيب تفاعلات. وشوي راح ارجع للقناة لأن صار 100 سنة ساحب عليها، هواي ساحب عليه، كلش عايفها. تعرفون بعد سبب دراسة، شت شحن موبايل 20 20 شحن موبايل. يلا عادي. طبعا هذا اللاعب مالته، خلينا نصد الصوت، ما اريد افتح مايك. المهم شفت تحديث على اللعبة، ما شفت تحديث غريب، قلت يلا خلنا نصور. هذا فريقنا، فريق غريب، ليش غريب؟ Okay، هاي الطيارة، هذا ال map، وهذا الشي. طبعا أنا لا محترف باللعب ولا يم الاحتراف، يعني لعبي مجرد لعب يعني، بس اياها اضغط متابعة وانزل بكيفي. طبعا ان شاء الله الصوت واضح، والصوت كلش واضح، يعني اذا واضح، يعني قاعد اسجل قبل من مايك التليفون. وي خلينا ننزل عدل، وكل شي ما محضر للحلقة، اذا ما اعرف شي نحكي، ما اعرف شي نقول، بس اهم شي نصور بس نسوي تفاعل. والله اشوف الجهاز 30 frame، يلا عادي. الموبايل يشغل 40 frame بس مو مستقر، يعني ساعة يصير 40 frame، ساعة يصير قليل كلش، كل شي اللعبة تقوم تقطع. Okay، صوت يم اللاعب، صوت يم اللاعب، الله اكبر. هاي سلاح، سلاح، ان شاء الله ما يقتلني اللاعب. حضر السكينة مالتك. طبعا صوتي مو واضح وما اعرف احكي، لا تحجون علي، يعني قبل يعني ما ادري شو يقول، بس المهم اهم شي صوت ذاك. السلام عليكم. كل واحد خلينا نروح، يلا خلينا نهجم يا شباب، خلينا ن push. هذا صافن. Shit، عنده دبوكشن. Shit shit، لا، اخيرا مات. والله كان كتلنا، خرب راسه مرسم صف. بلاعبي كمبر عندي شيء. جيب جيب جيب، قاعد اسمع صوت يمي. اوه اوه، يمي لاعب، وين اللاعب؟ لا. يا تريسر يا الحقود، حقود. طيحوني. يلا عادي، يلا على غير game اخرج. اعتقد قاعد العب مصنف، وتصنيف مالتي ذهبي بري. يلا شباب، غير game، غير game. شباب، نزلنا game ثاني، اتمنى ما بعد ما نموت ان شاء الله. راح شوية راح انزل بمكان مو نفس هذا المكان، راح انزل بغير مكان، كان تكون يعني والله ما ادري وين ننزل. خلينا نشوف مكان. يلا راح انزل هنا. طبعا لا تسمعون يم اصوات وهاي، يعني قاعد على السطح، يعني مو انا على السطح، بالبيت هنا قاعد اصور. شي غريب هذا الكاس. اوه طالع بعد ما ادري، بعد بجامة، بجامة والله ما ادري بعد. يا الله. شاء الله ما نموت، ان شاء الله ما نموت. يا والله ما ادري. اوه، صوتي مو غريب. ان شاء الله خلينا نشوف مني. ليش ما ننزل هنا؟ بس خاف وايد وايد. راح اشوف الزاوية. راح ننزل هنا، راح انزل هنا. لوتني اقضي بس سلاح، وبعدين ارجع هنا، ارجع اشوف السيارة هاي اروح البوشنجي السكول نشوف بعد. okay، هذا احنا، يلا فز وي الهدف. يقولون كل ما صار موبايلك قوي كل ما النزلة صارت مالتك اسرع. ما ادري هذا الشي صحيح او غلط، ما ادري بعد. والله التحديث الجديد يعني ما اعرف شنو، يعني ما اعرف شنو شي، يعني ما اعرف شنو التحديث الجديد، يعني ما اعرف شنو هو على يمين. قبل فتحت اللعبة، قبل سجلت دخول هاي. يلا. Okay، سلاحي المفضل AK. Okay، هاي شو اسمها السلاح؟ وين هذه؟ M1، M16، مو M1، M16. 16 تم ثلاث طلقات، ثلاث طلقات. سلاح ما انصحك به، سلاح فاشل. هو السلاح ال M16 يعني الجيش الامريكي معتمد عليه. شنو السلاح الغبي؟ يعني سلاح يوم ثلاث طلقات، يعني شو الغباء هذا؟ طبعا اكو هناك كان يسوون، اتذكر كان هنا يسوون خدعة، بس مدري شلون تجي بدراجة، تجي هنا وتنزل من الدراجة هنا تكمبر، بس بعد ما تقدر تطلع، تبقى هنا. العاب scope 4 تقدر تسوي بهذا، تقدر تفجره هذا، بس خلنا نصير بعيد. المرة صرت كلش قريب يمه وفجرته ومتت. شوفوا، تقدر تسوي بيه خدعة، مثلا تخليه جوا السيارة، تجيب سيارة تخليه جوا السيارة وتجي لاعب وتفجره عليه. ترى بس شوفوا skin ه حلو لو مو حلو؟ Skin ه يعني ما مشتري ولا شاحن، مشتري من هاي اعتقد الفلوس العادية او مدري ايش يسمونها، البطاقات، مدري شلون. هو skin حلو، سويته احمر باحمر. ما انصحك تطلع open، لان لا تطلع open يعني يجوز احتمال كلش عالية تموت، يعني كلش كلش. شنو هاي؟ اوه، ذاك واحد، ذاك واحد، اعتقد هو طب منه، راح يطلع منه. قاعد اسمع صوت خطوات. العاب. طيحته، ان شاء الله ما ويا صاحبي. خلينا نمشي، خلينا نطيح، طيح طيح، اسحب اسحب. لا يا الكعبة. اوه، يم اثنين، shit. لا يا الكعبة. متت. كم مرة ابن خالد سلاح خلص طلق، shit. هذا هذا، okay. Aim ي ثابت بس الاحتراف. Okay، طبعا بس اتمنى اللواعيب ما يجون علي، قاعد يسمع صوت الطلق واللي. وين هذا؟ اعتقد هنا. Okay، موتي. طبعا aim ي ساعة يصير مع محترفين ساعة. اوه، ذاك ما ادري شي. قناص قناص قناص، شنو هذا؟ سموك من الرمى شباب، ايدي قامت ترجع. اوه، هذا لاعب تكبير هذا. وين هذا؟ والله على aim المحترف، aim ي مال المحترفين طبعا، بس ما ادري ايش يعني ما فوز. مداني موبايل سريع. ان شاء الله الصوت يطلع عادي، انه ما احذف الحلقة، لان لا احذف الحلقة تعال عيد وصور من جديد. Okay، لان اكثر شيء خطر. شوف، مو قلت لكم وراكم. احتراف. شباب سموني يوسف الملك. okay موتين. لك لا لك انت شي واقف. لاعب مات مطي فضيحة. لا صوت طيارة. يا طيارة. okay شو الطاقات شرنا. هذا اثنين هذول ثلاثة. okay طقين. هذا لاعب العب وشلون يمشي بالحصان طربق طربق طربق. هذا بشري. هذا ما عليه لو عليه. يلا خلنا نضحي. اعتقد بعدك لاعب. صاحبك ثم صاحبك. العب جونا العيالة. جونا العيالة. متت انا طبعا. shit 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 متت. يلا شباب اقروا علي سورة الفاتحة 23 علي. يلا شباب رحم الله والدي من قرأ سورة الفاتحة. الله أكبر الله أكبر. يلا خلنا نضحي. بقت عليه. احتراف احتراف. ومطم كمبو. نشم حبيبي براحتك. إذا شو شنو صارت كلها يا ولي. جاب لك قعد بس خطية صاحبي مات. لا شت امريكا. ايه مو قلت لكم ذا منه. اعتقد تقدم لتو. وينك؟ وينك حبيبي؟ شنو واقف صارت علي ولي. هاي فزت. يلا احلى فوز لعيون الامريكا. لا ما ادري اقول. ان الفيديو عجبكم وحطوا like واشتراك قبل لا ننهي حقي. هم حطوا like واشتراك. يلا في امان الله.